أحمر الشفاه، ضعي قليلا من أحمر الشفاه، فعلا القليل القليل ولا تكثري. سرحي شعرك الناعم جيدا، وخذي وقتك، فالريح تحب اللعب بخصلات شعرك. لا تلبسي الأسود، فالحياة لا تحب الحداد. أكثري من الألوان ومن الزهور ومن الورود، لأراك حديقة، جنة بابلية معلقة. تنورتك الزهرية البسيها بفتحة من الجانب، وبنطلونك الأزرق اتركيه ضيقا، فالقلوب المريضة يشفيها الضيق. بشرتك الناعمة لا تدلكيها بالمساحيق، فهي أنعم من شفاه بنداء. ارفعي رأسك وأنت تمشين، ولا تحسبي خطواتك في الشارع خوفا، فالطرقات بدونك رحيل. هي أنت، لا أوصيك، ابتسمي. القصيدة لكاتبها صديقي العزيز أحمد عمراني.